Donc d'abord غادي نشوفوا une relation entre θ et A. θ اللي هو لي كا angulaire, A اللي هي la largeur de la fente. Donc باش نلقاو هاد لا relation كنديروا une expérience. Donc شنو كيكون عندنا في هاد l'expérience؟ Donc باش نديرها بشكل مبسط كيكون عندنا un faisceau émis par un laser كيعطينا هاد لا فيغور هذا. Très bien. Donc هاد la distance entre la fente et l'écran هي d. وشنو كنديروا في هاد الاكسبيريونس؟ كنفيكسيو هاد لا ديستونس ما كنغيروهاش. هاد لا ديستونس مثلا غادي يعطيوها لينا مثلا كتساوي 1.5 متر. اي بويسك بينا بانه لا لوميير سي لون دونك عندها اون لونغور دون اللي هي لاندا. دونك مثلا غادي ناخذوا بانه لاندا اللي عندنا هي 633 نانومتر. دونك ركز معايا هاد لا بارتي مهمه راه كتحط في لي كونترول مهمه بزاف هاد لا بارتي هادي. دونك باغ اكزومبل عندنا لاندا كتساوي 633 نانومتر. تري بيان. دونك هذه هي ليكسبيريونس اللي كنديرو كل مره. دونك قلنا بانه لا ديستونس كتساوي 1.5 متر، سيتادير بانه هاد لا ديستونس كنفيكسيوها ما كنغيروهاش، يعني كتبقى مفيكسيه. لا ديستونس اونتر لا فونت اي ليكرون كتبقى فيكس ما كتغيرش، ولكن شاك فوا كنغيرو هاد لا لارجور دو لا فونت اللي هي ا. كل مره كنغيرو هاد لا لارجور دو لا فونت كنحسبوا او بيان اون ميزور لا لارجور دو لا تاش سنترال، لانه كل مره غيرنا ا كتغير ال، سيتادير كل مره غادي نغيرو ا خصنا نشوفوا ال شحال كتساوي لا لارجور ديالها، سيتادير خصنا نشوفوا لا لارجور دو لا تاش سنترال شحال كتساوي. تري بيان. دونك شنو كيعطيونا ان طابلو فيه دي فالور ديال هاد دي ميزور دي ريزولتا ديال هاد ليكسبيريونس هادي. دونك قلنا بانه لا لونغور دوند ديال لو فيسو ليمينو اللي عندنا كتساوي 633 نانومتر، اي لا ديستونس اللي كتبقى فيكس هي 1.5 متر. تري بيان. دونك لي دوني دونك كيعطيونا ان طابلو فيه لي ريزولتا دو ليكسبيريونس. دونك اش كيكون في هذا لو طابلو هذا؟ دونك هنا كيكونوا فيه، دونك هنا كتكون عندي ا، هنا كتكون عندي ا اللي كيعطيوها لينا مثلا بالميكرومتر، هنا كتكون عندي ال اللي هي لا لارجور دو لا تاش سونترال اللي غادي تكون مثلا بالمليمتر، هنا غادي تكون عندي تيتا اللي كتكون بغاديون، هنا غادي تكون عندي 1 سور ا اللي غادي تكون بالمتر موانزان. دونك في هاد ليكسبيريونس قلنا كل مره كنغيرو ا كتغير عندي لا لارجور دو لا تاش سونترال. دونك عندي هنا بعض لي ميزور ديال هاد ليكسبيريونس، لانه هاد ا وهاد ال هما اللي خصهم يعطيوها لينا كيتعطاو لينا في لو طابلو، كيتعطاو لينا في هاد لو طابلو هذا، لانهم سو سون دي ريزولتا دو ليكسبيريونس حنا ما عندنا منين غادي نجيبوهم. دونك ما كيعطيونا هاد ا وهاد ال، ولكن كيقولوا لينا حسبوا تيتا و 1 سور ا، يعني تيتا خصنا نلقاوها اي 1 سور ا حنا خصنا نلقاوها. دونك عندي هنا بعض لي فالور ديال هاد ليكسبيريونس. دونك عندي هنا 100 120 200 250. دونك عندي هنا 300. تري بيان. دونك عندي هنا 19 15.8 9.5 7.6 6.3. وهنا عطاونا دونك هادو حنا خصنا نحسبوهم. تري بيان. دونك هادو خصنا نحسبوهم، هما عطاونا ا و ال، حنا خصنا نحسبو تيتا و 1 سور ا. دونك كيفاش غادي نديرو؟ دونك اول حاجه غادي ديرها مثلا، دونك بعدا واحد لوبسيرفاسيون بعدا شنو كنلاحظوا؟ دونك كنلاحظوا كل مره كنزيدو في لا لارجور دو لا فونت، كل مره كنزيدو في لا لارجور دو لا فونت الا كتلاحظ 100 100 120 200 250 300، كل مره كنزيدو في لا لارجور دو لا فونت كتنقص عندنا لا لارجور دو لا تاش سونترال، اولا نقولها بواحد الطريقه اخرى، كل مره كتنقص عندنا لا لارجور دو لا فونت كتزاد عندنا لا لارجور دو لا تاش سونترال. دونك كيما شفنا في لا ديفراكسيون دي لوند ميكانيك كل مره كتكون لا لارجور دو لوبستاكل كتكون صغيره كتكون عندنا لو فينومين دو ديفراكسيون بلو نوتابل. وكذلك بالنسبه لهنا كل مره كتنقص كتكون عندنا لا لارجور دو لا فونت صغيره كتكون عندنا لا لارجور دو لا تاش سونترال كتكون كبيره. تري بيان. دونك باش نلقاو تيتا ل 1 سور ا، مثلا من خدينا في الحاله الاولى
لا لارجور دو لا فونت هي 100 ميكرومتر، لقينا بلي انه لا لارجور دو لا تاج سونترال هي 19. دونك اشنو غادي نديرو باش نلقاو تيتا اي ان سيغ؟ اول حاجه كديرها هي تحول الوحدات. دونك غادي نديرو واحد لابيل. دونك جبت المذكره تاعك، قيد هذا التحويل هذا راه مهم. دونك 1 ميكرومتر كيساوي 1 فوا 10 على بيسونس موان 6 متر. هذا الرمز كيعني به ميكرو. 1 ميكرومتر est égal à 1 fois 10 à la puissance moins 6 mètres. 1 nanomètre est égal à 1 fois 10 à la puissance moins 9 mètres. هذا التحويل مهم في هذه السنة هذه. دونك 1 ميكرومتر 1 نانومتر. هذا الرمز ميكرو، هذا الرمز نانو. 1 ميكرومتر est égal à 1 fois 10 à la puissance moins 6 mètres. 1 nanomètre est égal à 1 fois 10 à la puissance moins 9 mètres. Très bien. دونك اشنو عندنا هنا؟ دونك عندنا 100 ميكرومتر. دونك عندنا 100 ميكرومتر. دونك عندنا 100 ميكرومتر. دونك إلا بغينا 100 ميكرومتر غادي نضربو في 10 على بيسونس موان 6 باش نحولو للمتر. تري بيان. دونك ها هي هادي الأولى اللي لقيناها، مثلا غادي نسميها A1. تري بيان. دونك بقات لينا هاد ال اللي غادي نسميها L1. دونك عندنا L1 كتساوي 19 ملم. دونك باش نحول من المليمتر للمتر هادشي باين عارفينو، هي 19 فوا 10 على بيسونس موان 3 على موان 3 متر. دونك هذه هي لا لارجور دو لا تاج سونترال في الحاله الاولى ملي خدينا A1 ايتيغال 100 ميكرومتر. تري بيان. دونك دابا ملي حولنا الوحدات غادي نحسبوا تيتا اي ان سور ا. دونك حنا عارفين بلي انه تيتا كتساوي ال سور دو دي. ال سور دو دي. ال في هذه الحاله هي ال ان، بغينا تيتا ان يعني غادي ناخذوا ال ان. مزيان. دونك ال ان هي 19 فوا 10 على بيسونس موان 3 سور دو دي اللي هي 2 فوا 1.5، لانه دي قلنا كتبقى فيكس ما كتغيرش، وبالتالي كنحسبوا هاد تيتا ان كنلقاوها كتساوي مثلا الا حسبتو هنا غتلقاو بلي انه تيتا ان كتساوي 6.33 فوا 10 على بيسونس موان 3 راد. دونك هادشي علاش قلنا بلي انه خصنا نحولو الان للمتر، يعني باش تخرج لنا تيتا ان بالراد خصنا نحولو هاد لا لارجور دو لا تاج سونترال نحولوها للمتر. دونك هادشي فيما يتعلق بتيتا ان. بقات لينا ان سور ان. ان سور ان. دونك اش غادي نديرو؟ غادي نديرو ان سور ان اللي ديجا حسبنا عليه هي 100 فوا 10 على بيسونس موان 6. دونك 100 فوا 10 على بيسونس موان 6، وبالتالي كنلقاو 10 فوا 10 على بيسونس 3 متر موازن. تري بيان. تري بيان. دونك عندنا 1 سور A1 اللي هي 1 سور 100 فوا 10 على بيسونس موان 6. دونك هذه عندنا بالمتر. دونك غيتخرج لنا 1 سور A1 بالمتر موازن. تري بيان. ولكن دونك دابا حنا حسبنا تيتا 1 اي 1 سور A1، ولكن بارفوا كيعطيوك هنا واحد العدد كيقول لك بلي انه تيتا كتكون مضروبه في هذا العدد. دونك تيتا كتكون مضروبه في هذا العدد مثلا هو فوا 10 على بيسونس موان 3 راد. وكذلك بالنسبه لهنا كيقول لك بلي انه هاد 1 سور ا كيكون مضروب في واحد العدد اللي هو مثلا 10 على بيسونس 3 متر موازن. دونك شنو غادي نديرو في هذه الحاله؟ دونك ركز معايا. دونك بالنسبه لتيتا ان لقيناها هي 6.33 فوا 10 على بيسونس موان 3. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نحيدو هاد 10 على بيسونس موان 3 وغادي نخليو غير 6.33. دونك غتبقى عندنا 6.33. وكذلك بالنسبه ل 1 سور ا. 1 سور A1 لقيناها هي 10 فوا 10 على بيسونس 3. دونك غادي نحيدو هاد 10 على بيسونس 3 غادي تبقى ليا 10. دونك علاش؟ لانه هاد 6.33 فوا 10 على بيسونس موان 3 راه هي 6.33 فوا 10 على بيسونس موان 3. راه هادشي اللي كنقصدو بهذا العدد اللي كيكون مضروب حدا التيتا هادي. وكذلك بالنسبه لهاد 10. دونك عندي 10 فوا 10 على بيسونس 3 كنقصدو بها 10 فوا 10 على بيسونس 3. دونك الا عطاوك هذا العدد خصك تحيد مثلا تحيد هذه ولا هذه. تري بيان. مزيان. دونك هادشي فيما يتعلق بتيتا ان اي ان سور ان. وكذلك نفس الطريقه بلي فالور اللي تبقاو لينا من هذا لو طابلو نفس الطريقه. تري بيان. دونك لي فالور اللي لقينا هي 5.0
من بقنا نفس الطريقة لقينا هاد لي فالور هادو اللي هي 5.26 3.17 2.53 2.1 وكذلك بالنسبة ل 1 sur A. دونك هنا لقينا 8.33 5 4 3.33. تري بيان. دونك دابا بحال قلتي حنا كنشملوا جميع التوقعات، يعني مشينا للصعيبه. الا ما عطاوكش هذا الرقم هذا اللي كيكون مضروب في هذا التيتا ولا في هذا 1 سور ا، كتخدم هاد لي فالور اللي عندك هنا واللي حسبتي كتحطهم ليه في لو طابلو. تري بيان. ابخي شنو كيقولوا لنا؟ بحال قلتي دابا حنا كندرسوا لي كيسيون ديال هاد الحاله هادي، ملي كيعطيونا باش نلقاو لا ريلاسيون اونتر تيتا اي ا، يعني كيمشيو لينا ايطاب بار ايطاب وكيحطوهم لينا سو فورم دي كيسيون. ابخي شنو كيقولوا لنا ملي غادي نلقاو هاد القيم؟ كيقول لنا représenter θ en fonction de 1 sur A. يعني خصنا نديرو une représentation de θ en fonction de 1 sur A. دونك خصنا نرسمو واحد لا كورب في هاد الحالة. طيب دونك ركز معايا. دونك بينا نديرو représentation de θ en fonction de 1 sur A. دونك إلا قديتي القيم مزيان، دونك عندك هنا θ et 1 sur A غادي تلقى اون فونكسيون لينير. انت اختار شي سلم عندك تما في الورقه، قد هاد القيم هادو وربط بيناتهم، غادي تلقى اون فونكسيون لينير. تري بيان. ما تنساش هاد الرقم هذا اللي كيكون مضروب هنا خصك تزيدو، ضروري تزيدو فوا 10 على بويسونس موان 3 راد، وكذلك هاد الرقم اللي مضروب في 1 سور ا ضروري تزيدو اللي هو فوا 10 على بويسونس 3 متر موان زان. تري بيان. دونك شنو كنلاحظوا بلي انه عندنا اون فونكسيون لينير. دونك اون une fonction linéaire اللي كتكتب على شكل θ est égal à k fois 1 sur A avec k si le coefficient directeur المعامل الموجه. ملي كتكون عندنا une fonction linéaire كنكتبوا y في المات y est égal à k فوا اكس كالي هو لو كويفيسيون ديريكتور. كنجبدوه من جوج نقاط من هاد لا كورب هذا. دونك كا هو لو كويفيسيون ديريكتور، ايغريك في هذه الحاله هو تيتا، اي اكس في هذه الحاله هو 1 سور ا. تري بيان. دونك شنو كيقولوا لنا؟ كيقولوا لنا بلي انه خصنا نلقاو هاد كا هذا، خصنا نلقاو هاد كا اللي هو لو كويفيسيون ديريكتور. كيفاش غادي نديرو حتى نلقاو هاد كا؟ دونك كناخذوا دو بوين من لا كورب. دونك كا كتساوي دلتا تيتا سور دلتا 1 سور ا. دلتا كنعنو بها التغير لا فارياسيون، شي حاجه فينال ناقص شي حاجه انيسيال. دلتا تيتا سيتادير تيتا 2 موان تيتا 1. دونك غادي ناخذ دو بوين من هاد لاكور. مثلا غادي ناخذ دونك عندي هنا 10 مثلا 10 عندي هنا واخا ما مقادش عندي ولكن نتوما قادوه. دونك مثلا هنا جات 10 مع 6.33. مثلا غادي ناخذ 4 غادي تكون مثلا هنا مع 2.53. تري بيان. دونك غادي ناخذ دو بوين، هاد لو بوين هادي هاد لو بوين هادي. اي اختار انت دو بوين من عندك، اي دو بوين خديتيهم غادي يخرج لك نفس لو ريزولتا. دونك الا بغينا هاد كا هادي كيفاش غادي نديرو ليها؟ دونك قلنا دلتا تيتا سور دلتا 1 سور ا، يعني تيتا 2 موان تيتا 1. تيتا 2 عندنا في هذه الحاله هي 6.33 موان 2.53 sur 10. دونك
هاد لو بوين هادي اللي فاش لقينا 6.33 في هاد لاكس ديال تيتا كنلقاو فيها 10 في هاد لاكس اللي عندنا فيه 1 سور ا، سيتادير غادي تكون عندنا 10 موان 4. ولكن ما تنساش الضرب في هاد العدد اللي كيكون عندك هنا، ما تنساش الضرب في هاد العدد اللي كيكون عندك هنا اللي هو 10 على بويسونس موان 3. وما تنساش كذلك الضرب في هاد العدد اللي كيكون عندك هنا اللي هو 10 على بويسونس 3. تري بيان. دونك كنلقاو بلي انه ك الى جينا نحسبو كنلقاو بلي انه ك كتساوي 6. حسب انت في كالكولاتريس مزيان غادي تلقى بلي انه ك كتساوي 633 نانومتر. 633 نانومتر. دونك هذه هي ك. اشنو كتلاحظوا 633 نانومتر هي لا لونغور دوند اللي عندنا في الاول اللي عطاوها لينا اللي عطاو لينا في داك لو فيسو émis par le laser. Donc عنده une longueur d'onde اللي هي 633 وبالتالي لقينا ك كيساوي 633 نانومتر. دونك ك هي نيت لاندا. وبالتالي كنلاحظوا غادي نخرجوا بواحد لا غولاسيون اللي هي جديده اللي هي بلي انه هاد التيتا هادي. دونك كيفاش غتولي عندي تيتا؟ دونك غتولي عندي تيتا هي ك اللي هي لاندا sur A. Très bien, donc il y a la relation entre θ et A, entre les cas angulaires et la largeur de la fente. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد لا بارتي هادي. Donc دابا بغينا نستنتجو l'expression de la largeur de la tâche centrale L. Donc الا كتلاحظوا دابا لقينا دوز اكسبرسيون ديال ليكار angulaire. Donc لقينا بلي انه θ كتساوي L sur 2D. دونك هذه هي ليكسبرسيون نيميرو 1 ديال ليكار اونغولير. ولقينا ايضا بلي انه تيتا كتساوي لاندا سور ا. دونك هذه بالنسبه ليكسبرسيون نيميرو 2. دونك لقينا دوز اكسبرسيون ديال ليكار اونغولير. دونك شنو كتلاحظوا؟ دونك عندنا تيتا كتساوي L sur 2D تيتا ايكال ا لاندا سور ا. دونك شنو كنستنتجو؟ دونك L sur 2D كتساوي لاندا سور ا. دونك d'après l'expression 1 et 2, L sur 2D كتساوي لامدا sur A. وبالتالي L غادي تساوي 2 fois lambda fois D sur A. Très bien, ça marche. Donc d'abord, il y a l'expression de la largeur de la tâche centrale qui est 2 fois lambda fois D sur A. Très bien. Donc d'abord, غادي نخرجوا بملاحظات. Donc هنا des observations. Donc شنو كنلاحظوا؟ Donc كنلاحظوا بلي انه A الا كتنقص كتزاد L. A الا كتزاد كتنقص L. Donc si A diminue, elle augmente. Ou là, si A augmente, elle diminue. Ce qui est compatible avec les résultats de l'expérience. Donc, il a كتلاحظوا عندنا هنا في l'expérience A إلا كتزاد يعني في هذه الحالة هذه elle كتنقص. وكذلك A إلا كتنقص elle كتزاد. Très bien. Donc, ce qui est en accord avec les résultats de l'expérience. Très bien. Donc, هادشي في هاد الحالة يعني في هاد الحالة يعني إلا فيكسينا لا ديستونس دي يعني ما كنغيروش دي كنغيرو غير A. دابا غادي نشوفو إلا فيكسينا A يعني ما كنغيروش لا لارجور دو لا فونت ولكن كنغيرو دي دي سيتادير كنغيرو لا ديستونس اونتر لا فونت اي l'écran. دونك شنو غادي نلاحظوا؟ دونك إلا تزاد دي كتزاد A إلا نقصات دي كتنقص L. دونك سي دي لأنه كيسولوكم لي كيسيون كيفاش كتغير L en fonction de la largeur de la fente ou bien en fonction de D. C'est-à-dire la distance entre la fente et l'écran. Donc si D augmente, L augmente. Si D diminue, L diminue. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا في l'expression de la largeur de la tâche centrale.
Très bien. Donc d'abord غادي نزيد لكم بعض les remarques. Remarque 1 et remarque 2. Deux ديال les remarques, juge remarque. Donc remarque 1. Donc في هاد la remarque اشنو غادي نقولوا؟ Donc غادي نبدلوا la fonte de la largeur A وغادي نبدلوها بان فيل كي تري فان. دونك ديجا قلنا بلي انه ملي كنبدلو من كنغيروا لا لارجور دو لا فونت ا بان فيل كي تري فان كنلقاو ميم ريزولتا، يعني كيكون عندنا نفس النتائج. دونك قلنا si on utilise un fil très fin, par exemple un cheveu. Si on utilise un fil très fin de diamètre D, c'est-à-dire عنده واحد القطر اللي هو D، هو اللي كنقولوا ليه لو diamètre D. Donc le diamètre هو القطر. Donc في هذه الحالة l'écart angulaire غادي يساوي lambda sur D. D هو le diamètre de fil. Donc quand عندنا lambda sur A هي la largeur de la fonte، دابا عندنا lambda sur D c'est-à-dire le diamètre du fil. Donc هادشي بالنسبة l'écart angulaire ديال ملي كنستعملو un fil très fin au lieu de la fonte de largeur A. Très bien. Donc هادشي بالنسبة ل remarque 1. Remarque 2 كنستعملو فيها une plaque contenant un trou circulaire. Donc si on utilise une plaque contenant un trou circulaire وهذا لو trou هذا عنده واحد لو diamètre D de diamètre D. في هذه الحالة l'écart angulaire كيساوي 1,22 fois lambda sur D. بلا démonstration بلا والو، كتاخدها بحال هكا وكتخدم بها. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد لو premier axe diffraction de la lumière. ودابا غادي ندوزو باش نشوفو لو deuxième axe.